مرحبا يا أعزائي الأطفال، نلتقي اليوم مع حكاية جديدة تحمل عنوان جيجي في المدرسة. في ساحة المدرسة تحلق الأطفال حول جيجي يريدون التعرف عليه. تراجع جيجي إلى الوراء ليفر. قال له الأطفال: لا تخف يا قريد، نحن أصدقاؤك الجدد. أمسكت نميرة بيده وقالت له: لا تخف يا جيجي، هؤلاء أصدقاؤك الجدد. هذه ماتيا تحب العزف والغناء، وهذه أنا روز تحب الرسم والرقص، وهذا حمو يحب قراءة القصص. ابتسم جيجي وقال: أنا جيجي، جئت لأتعلم معكم. رحب الجميع بجيجي وحيوا العالم مرددين النشيد الوطني، ثم دخلوا القسم. في القسم سبورة وصويرات ومكتب وطاولات ودفاتر وكتب. رحبت الأستاذة بجيجي وأجلسته في طاولة بجانب نميرة. عرضت الأستاذة صورة فهد على السبورة، وما أن رأى جيجي الفهد حتى قفز من مقعده خائفا. النجدة النجدة، أنقذوني! حضنته الأستاذة وقالت له: لا تخف يا جيجي، هذا ليس فهدا حقيقيا، هذه صورته فقط. طأطأ جيجي رأسه خجلا وقال: أعتذر عن الإزعاج. رد الأطفال: لا بأس يا قريد يا صديقنا الجديد.